السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي. صحة فطوركم وان شاء الله تكونوا فطرتوا غاية. كان عندي 3 حبات تاع طامسه، روحت نقيتهم ودرتهم في ال blender تاعي، ضفت عليهم مغرف ونص تاع سكر. انا هنا ضفت مغرف ونص تاع سكر بصح جاني حلو في التالي، يعني من الافضل ديروا مغرف تاع سكر فقط. ولا كان الناس زعما اللي يبغوا حاجة طبيعية من الاحسن évitez، ولا كانت شينا تاعكم شابه évitez كاع السكر، ما ديروش السكر. وضفت عليه كاس تاع ماء، خلطت كل شيء مع بعض. يعني انا هذا ال jus قسمته، يعني بغيت نسيي، يعني درته على زوج، يعني واحد خليته كيما راه به ب les pulpes تاعه كاع، وكاين واحد صفيته. يعني انايا كي ذقت مانيش عارف، نتوما سيوها وشوفوا. انايا كي صفيته، يعني اللي صفيته جاني شباب على اللي قعد ب les pulpes تاعه. يعني اللي قعد ب les pulpes جا ثقيل وجا شوية حامض، بصح اللي صفيته جا حلو وما جاش فيه كاع هذيك الحموضة. اذا ان شاء الله تجربوه، ما تنسوش الاشتراك في قناتي وما تنسونيش بلايكاتكم، ومع السلامة.